هاي باطلة عيدها من الأول. بس اللي أكثر ابتلاء، اللي أكثر المؤمنين يشكون وين؟ بين الثالثة والرابعة. ما يدري بعد الثالثة يقوم لو كمل الرابعة، وهاي الجلسة مال التشهد الأخير هذا يقولوا له شوية تأنه، شوية فكر، بكي توصل إلى نتيجة الذكر. فهو جابه منا رداه منا، تأمل الذكر ما وصل إلى حد، ما وصل إلى نتيجة. يقول أنا بقيت في شك ما أدري. هاي لو أنا كملت الركعة الأخيرة وهسه مطلوب من عندي تشهد وأسلم، لو بعد له ركعة قد يكون بعد له ركعة يكون الرابعة يجي. هذا الشيء يقولوا له بهاي الحالة شو تسوي؟ يقولوا له أنت بهاي الحالة تبني على أنه كمل صلاة، صلي 4 هيك ابني.